السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات أوجد ناتج مضروب الأعداد التالية، وهذا أيضا شرح لشروحات دروس المضروب الأعداد. هنا عندي في شرطة كسر موجود في البسط 55 مضروب العدد 55 زائد مضروب العدد 54 على هنا في المقام مضروب العدد 53 بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب القوائم الأخرى لمحتوى القناة. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة هنا بالصورة اللي أمامنا. هنا عندنا عدد زائد عدد على عدد. طب دي تتحل ازاي؟ هنا مفروض ان ال A هنفترض العدد الأول زائد ال B عشان نوضح كل الأمور دي على هنا C، دي بتساوي A على C زائد ال B على ال C. فبالتالي هنشتغل من هذا الشكل كالتالي. يبقى أنت عندك 55 أهي مضروب العدد 55 على مضروب العدد 53، دي زائد كام؟ مضروب العدد 54 على مضروب العدد 53. وهنبتدي ان احنا نتعامل. طيب اول واحدة اللي هي مين؟ مضروب العدد 55، دي بتساوي كام؟ هنا 55 اهي مضروب العدد 55، دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 55 مضروبة في 54 مضروبة في كام؟ في مضروب العدد 53. مضروب العدد كام؟ 53. فبالتالي هنكتب الكلام ده بالصورة التالية. عندك يبقى ال 55 اهي جبناها مضروب العدد 55، هنكتبها 55 في 54 في مضروب العدد 53 على طبعا مضروب العدد 53 زائد هنا مضروب العدد 54. طب 54 هنا اهي مضروب العدد 54 عبارة عن ايه؟ عبارة عن ال 54 هنضربها في مضروب العدد 53. جميل جدا. فبنبتدي نتعامل ونقول هنا زائد ال 54 مضروب العدد 54 اهو 54 في 53، طبعا مضروب العدد ايه 53 على طبعا مضروب العدد 53. طبعا انت عندك هنا في اختصارات. ازاي؟ مضروب العدد 53 هيختصر مع مضروب العدد 53، لان هنا اتحولت لضرب فتقدر تختصر عادي. هنا 53 مع مضروب العدد 53. اصبح معاك النواتج كالتالي. اصبح معاك هنا 55 اهي في 54 زائد الجانب الاخر 54. هتلاحظ ان ال 54 هنا وهنا موجودة، فبالتالي انت ممكن تاخدها كعامل ايه مشترك. يبقى 54 اهي كعامل مشترك، الباقي من الجانب اللي على الايسر هنا هيكون 55 زائد كام؟ زائد 1. فقدرنا نوصل ان هي بتساوي ال 54 مضروبة في كام؟ 56. وهنا بقى من غير آلة الحاسبة هعلمك برضو اللي بيتابعني في رياضيات الفيديو ازاي ان هو يقدر يجيبها بسهولة جدا. اهي هنشرحها هنا عشان الكل برضو يستفيد. 56 في 54 ازاي ان انت تجيبها بسهولة جدا. بتضرب هنا 6 في 4 ب24 تحطها كاملا، وهنا تزود 1 على دي تبقى دي 6. 5 في 6 بكام؟ ب30. دي رياضيات الفيدة اللي بيتابعها في كورس موجود في القناة هيستفيد كتير جدا. يبقى هنا الناتج هيكون 3024. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.